اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات كروشيه العتيق. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله هعمل معاكم النمط الجديد اللي انا شغلاه ده. طبعا همشي معاكم الخطوات بالتفصيل. انا استخدمت في النمط ده 4 الوان، الاصفر والابيض والاخضر والبرتقاني. طبعا لو حابه تغيري الالوان زي ما انت عايزه. بصوا، ده نمط تقدري تستخدميه في استخدامات كتيرة. ممكن تعملي بيه شال، ممكن تعملي بيه مفرش سرير، ممكن تشتغلي الواحدة بس كده لوحدها. تستخدميها كوستر للأطباق، كوستر للكوبايات، فهي ليها استخدامات كتير. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا بالقناة عشان يوصلكوا كل جديد. وهسيب لكم لينك الفيديو، اللينك الجروب بتاع الفيس لو حابين تنضموا. وهسيب برضو في الديسكريبشن كل انواع الخيوط، الافضل يعني انواع الخيوط اللي تستخدميها في النمط ده. فهسيب كل التفاصيل بتاعة الخيط، وهسيب برضو رقم الابرة. يلا بينا نبدأ. هعمل دلوقتي عقدة البداية. وهرتفع في الاول في البداية 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. وهقفل في اول سلسلة انا اشتغلتها كده، واعمل دائرة سحرية. هرتفع 3 سلسلة، 4 سلسلة. 1 2 3 4. وهعتبر ان ال3 سلسلة دول بمثابة عمود، والسلسلة الرابعة دي زيادة. فهلف الخيط واشتغل جوه الدائرة كده عمود بلف. هرتفع سلسلة، هلف الخيط، وفي كده في الدائرة هعمل العمود التاني. هرتفع سلسلة، وجوه الدائرة هعمل عمود بلف. هرتفع سلسلة، وجوه الدائرة هعمل عمود بلف. يبقى هفضل مكملة كده بنفس الطريقة لحد ما اخليهم 12 عمود بلفة بالتلاتة طبعا سلسلة اللي انا ارتفعتهم، وبين كل عمود وعمود سلسلة. فهخلص ال12 عمود وارجع لكم. طيب خلصت انا هنا كده ال12 عمود بلفة. معايا ال3 سلسلة دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هاجي بقى دلوقتي هقفل السطر. هرتفع السلسلة بتاعتي، وهعدي السلسلة الاولى والتانية، وهاجي كده في التالتة، وهدخل اقفل السطر. هقص الخيط، وهسحب الفتلة كده معايا، وهشدها، وهبدأ السطر الجديد بلون جديد. هجيب بقى اللون الجديد كده، وهاجي في اي فراغ بين السلاسل كده وبين العمود، وهدخل اسحب الخيط الجديد. هرتفع بيه 3 سلسلة. 1 2 3. وهاخد الخيوط اللي معايا ورا دي اشتغل عليها علشان ما يتفكش الشغل معايا. هلف الخيط، وفي نفس المكان هدخل اعمل عمود بلف. هرتفع سلسلة، وهاجي في الفراغ اللي بين العمودين التانيين دول كده اهو، هدخل واعمل 2 عمود. كده 1 2. هرتفع سلسلة، وهاجي في الفراغ اللي بعده، وهدخل اعمل 2 عمود. 1 2. هرتفع سلسلة، وفي الفراغ اللي بعده هعمل 2 عمود. 1 2. هفضل مكملة كده بنفس الطريقة. ارتفع سلسلة، وفي الفراغ بعمل 2 عمود لحد ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم.
طيب وصلت خلاص انا هنا كده لنهاية السطر، وفضلت ماشية بنفس الطريقة، 2 عمود سلسلة 2 عمود، وبقى في الاخر معايا 24 عمود. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24. هاجي دلوقتي هنهي السطر بتاعي. طبعا انا بعمل 2 عمود سلسلة 2 عمود سلسلة، فانا هرتفع هنا السلسلة الاخيرة، وهاجي بقى في السلاسل السلسلة التالتة اللي انا كنت شغلاها وهقفل فيها بمنزلقة. ادي 1 2 3، وهقص الخيط وهقفل كده السطر بتاعي. هبدأ دلوقتي السطر الجديد بلون جديد خالص. هاجي بقى بين اي عمودين وعمودين، يعني مثلا بين العمودين دول او العمودين دول، هنا في اي فراغ من دول يعني، هاجي كده هدخل بالابرة وهسحب الخيط الجديد وهرتفع بيه 3 سلسلة، 1 2 3. هاخد تاني الخيوط دي معايا وانا بشتغل، هلف الخيط وفي نفس المكان هدخل واعمل عمود بلف. في نفس المكان هدخل اعمل عمود بلف. يبقى انا اعتبرت 3 سلسلة اللي انا ارتفعتهم دول بمثابة عمود، واشتغلت بعديهم 2 عمود. هرتفع سلسلتين، 1 2، وهاجي في الفراغ اللي بعده اهو بين العمودين والعمودين دول هدخل كده واشتغل 3 عمود بلف. هدي كده 1 2 3. بص اهو هرتفع سلسلتين، 1 2، في الفراغ اللي بعده هشتغل فيه 3 عمود بلف. ادي 1 2 3. هرتفع سلسلتين، 1 2، والفراغ اللي بعده هشتغل برضو فيه 3 عمود بلف. 1 2 3. هفضل مكملة كده بقى بنفس الطريقة، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود سلسلتين، وهكذا لحد ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم. طيب انا كده وصلت لنهاية السطر، وبقى معايا بصوا ادي مجموعة 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. فبقى معايا 12 من المجموعة بتاعت ال3 عمود بلفة. اجي بقى خلاص وهنهي السطر. طبعا منساش ارتفع ال2 سلسلة بتوعي، 1 2، وهاجي هنهي السطر طبعا في السلسلة التالتة من ال3 سلاسل اللي انا كنت مرتفعاهم. وهقفل كده بمنزلقة. هقص الخيط وهسحب واقفل السطر معايا كويس. هبدأ دلوقتي السطر الجديد بلون جديد. هاجي بقى هنا بين اي مجموعة من المجموعات بتاعت العواميد دي، وهدخل كده وهسحب اللون الجديد وهرتفع 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هسحب الخيطة اللي معايا دي وهلف الخيط وهعمل عمود بلفة في العمود اللي في النص، يعني هسيب اللي على الحرف الاولاني وهاجي هشتغل كده في التاني عمود. التالت برضو هسيبه مش هشتغل فوقيه حاجة، هرتفع سلسلتين وفي الفراغ هعمل عمود بلفة. هرتفع سلسلتين، 1 2، هعدي العمود الاول وهاجي فوق العمود التاني وهشتغل عمود بلفة. هرتفع سلسلتين وجوه الفراغ هشتغل عمود بلفة، سلسلتين
في العمود التاني اللي هو يعتبر في النص، يعني 1 2 3 اللي في النص التاني ده هشتغل فوقيه عمود بلفة. هرتفع سلسلتين وفي الفراغ عمود بلفة، وهفضل مكملة كده بنفس الطريقة، سلسلتين عمود بلفة في النص وفي الفراغ بنفس الطريقة كده لحد ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم. وصلت انا هنا كده خلاص لنهاية السطر. وطبعا زي ما احنا عارفين بعد كل عمود بنرتفع 2 سلسلة، فانا هرتفع 1 2 وهقفل السطر بتاعي في السلسلة التالتة 1 2 3. هدخل كده واقفل بمنزلقة. هرتفع بقى دلوقتي للسطر الجديد، هرتفع 4 سلسلة 1 2 3 4، وهاجي عند العمود اللي بعده كده وهدخل جواه واقفل السلاسل دي بمنزلقة اهي كده. هرتفع 3 سلسلة 1 2 3، هلف شغلي وهبدأ اشتغل فوق ال4 سلسلة دول 5 عمود. هعتبر ال3 سلسلة دول عمود، يعني هشتغل 4 عمود. 1 2 3 4. طبعا 4 عمود مع ال3 سلسلة، يعني كده معايا 5 عمود. هلف شغلي تاني وهاجي عند ال3 سلاسل اللي انا كنت بادئه عليهم الشغل خالص، اللي هم ال4 سلسلة، وهاجي هشتغل فوقيهم 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5. كده ال5 عمود بتوعي يعني معايا كده في النهاية 10 عمود. هاجي بقى في العمود اللي انا كنت قافلة فيه بمنزلقة اهو، هدخل كده جواه واقفل تاني بمنزلقة. ده كده شكل الوردة بتظهر معايا اهو. هعمل اللي بعدها، هرتفع 4 سلسلة 1 2 3 4. في العمود اللي بعده هدخل كده واقفل بمنزلقة. هرتفع 3 سلسلة 1 2 3، وهلف شغلي وهشتغل فوقيهم 4 عمود مع ال3 سلسلة، يعني 5 عمود. كده عمود 2 3 4. هرجع الف الشغل بتاعي تاني للامام، وهرجع للعمود اللي انا كنت قافله فيه بمنزلقة اهو. هلف الخيط واشتغل فوقيه 5 عمود. 1 2 3 4 5. هاجي بقى وهقفل الواحدة كده بتاعة الوردة معايا في العمود اللي انا كنت قافلة فيه بمنزلقة اهو. هدخل كده واقفل فيه بمنزلقة. كده الوردة التانية اتكونت معايا. هرتفع 4 سلسلة 1 2 3 4، وفي العمود اللي بعده هدخل واقفل بمنزلقة وارتفع 3 سلسلة 1 2 3، والف شغلي واشتغل 4 عمود. 1 2 3 4، وطبعا مع ال3 سلسلة يعني 5 عمود، لان انا بعتبر ال3 سلسلة دول عمود. هلف شغلي وهاجي في العمود اللي ورا اهو، هلف الخيط واشتغل فوقيه 5 عمود. 1 2 3 4 5.
هلف الشغل بتاعي كده هعدله، وهاجي عند العمود اللي انا كنت قافله فيه السلاسل بمنزلقه هدخل واقفل بمنزلقه. هرجع ارتفع 4 سلسله، 1 2 3 4. في العمود اللي بعده اهو هقفل بمنزلقه وارتفع 3 سلسله، 1 2 3، والف شغلي وفوق ال4 سلسله دول اهم كده واشتغل 4 عمود. 1 2 3 4. هلف الشغل بتاعي للامام، والعمود اللي في الخلف ده اهو اللي ورا مش اللي بقفل فيه بمنزلقه هنزل كده عليه واشتغل 5 عمود. 1 2 3 4 5. وهاجي هقفل الوردة كده معايا في العمود اللي انا كنت قافله فيه السلاسل بمنزلقه، هنزل كده واقفل بمنزلقه كده. بصوا شكل الوردة اهو، انا عملت معاكم 4 وكده الطريقة بتاعتهم وضحت وبانت، فانا هفضل مكملة كده عشان ما اطولش عليكم. هكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر وارجع لكم. طيب كملت انا هنا كده بنفس الطريقة لحد ما خلصت نهاية السطر كده، وده بقى شكلها بعد ما خلصت. بصوا اهي زي ما انتوا كده شايفين. انا كده خلاص خلصت. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو والشرح عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وتشتركوا بالقناة عشان يوصلكوا كل جديد، وتفعلوا زر الجرس.